راديو باب جديد. برشا في l'Afrique. مش expérience، normalement هذه normalement حاجة متعودين عليها. شفنا حتى في الكاف وقت اللي عملناه، معناها وقت اللي وصلنا عملنا parcours باهي، وفي الاخر معناها الظروف اللي جات في ال période هذيك هي اللي خلتنا ما نترشحوش لل finale. توا عملنا خطوة باهيه، احنا ترشحنا لدور المجموعات، اما علينا كان نخدموا اكثر ونحاولوا معناها نفرضوا اسم جمعيتنا في كي نحكيو على l'expérience على l'extra-sportif نحكي. L'extra-sportif هذه صحيح معناها حاجة تعودنا بها في l'Afrique، donc نقولوا احنا هذا مع ال qualification كل شيء تنسى. صحيح صارت لنا برشا مشاكل غاديك، معناها تكسير وضرب وما نعرف شنو، لكن الحمد لله ربي وفقنا وترشحنا وفرحنا الناس اللي موجودة لهنا ان شاء الله. علي الجمهور بدا، plutôt جوارات بداو يخموا في ال phase de poules ولا؟ Bien sûr، والله بدينا نحكي مع شكون نستناو في القرعة déjà، مع شكون باش نطيحوا. ان شاء الله يا ربي، ربي معنا، وان شاء الله اللي جاي مبروك ان شاء الله. يعطيك الصحة. راديو باب جديد.